امشن خلينا نروح للمعلمين، احنا عندنا امتحانات والدروس صعبة، يلا امشن. اي والله خلينا نروح. يلا امشن خلينا نروح. لك شنو هاي؟ لك والله استاذ انا خبل فديتني. يا ستار يا رب، من جاني؟ منو؟ احنا استاذ جايين نقرا عندك، عندنا امتحانات. هلا بيكم. جايبات فلوس؟ ايه. هلي هلي هلي، بس اوقف خليني اشوف الليل خاف مزور. فوتك كل شيء ما بي، فوتك. هلا يا هلا زهرتنا البركة، كم بقت بالفلوس. يا اهلا وسهلا بطالبات المستقبل، روحي روحي روحي. يا هلا بطالبات المستقبل. ايش عندكم اليوم؟ انا عندي امتحان انجليزي. عندك انجليزي؟ اي هذا طابقة هاي البين الامتحان. سهل. اي الانجليزي سهل، بس مجرد تخلين عقلك شوية المدرسة، مو تجيني يمي. ده انا اقول لك تعالي يمي، ما يخالف انا امشي الفلوس. اقول لك هاي باكر عندك امتحان بيها؟ اي. هذا اسمه عمر. عمر. وهذا اسمه مصطفى. اي. هنا جاي يتعارفون، يقول له شو اسمك؟ يقول له انا مصطفى، هذا يقول له عمر. هاي. بس هاي شنو هاي استاذ؟ هاي. اي. They is was were name what. لماذا؟ خوش؟ يعافيك. اي شيء يصعب عليك بس قولي لي. شوف هاي نفسها وهاي المحادثة باكر تجي 100% باعي. هاي شنو هاي؟ جايتكم بالامتحان؟ نعم استاذ. Yes. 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 I love you. Thank you. شوف هاي هنا شنو هاي؟ Open day. يعني بس مفتوحة اعرفها open، الباقي ما اعرفه. المهم هاي هنا العائلة جايين للزوراء. هاي الام وهذا ما عندهم شغل وعمل، بس يسولفون يقصون بالعالم. وهاي هي وصاحبتها البنية اكيد ما هذا يخبر ما هذا وش غمزها ما نعرف شنو السالفة. وهذا وين هذا الولد؟ هذا راكض وين؟ راكض على هذا ابو الفلافل. على بطنه. على بطنه، اهم شيء بطنه. من ام ذاك وام ذا بطنك. بعد شو عندك؟ هاي البيتزا والكيكه. بيتزا والكيكه؟ انا وين ما اكل هيك، انا اكثر اكله ما اكلها بحياتي فلافل بس بدون زلاطه. يلا نعم. قومي قومي قومي، هسه افتهمت بالانجليزي؟ بس استاذ كم كلمة ما افتهمت. ان شاء الله ان شاء الله خير على الجايات. هذا شنو؟ نشيد نرجسي. انت مو قلت لي عندي اسمه الراعي والذئب ما ادري شنو؟ هاي مو هاي؟ ايه خلنا نقرا لك اياها. الراعي والذئب مو؟ الراعي والذئاب، كان احد الراعي يرعى غنما من احد فرأى اني امزح مع اهل مو هيك اهل القرية. خلنا نحكي ثاني. شوفي الراعي والذئب. الراعي والذئب كان احد الرعاة يرعى غنما. كان احد الرعاة يرعى غنما قريبا منه من احدى القرى، فاراد ان يمزح مع اهل القرية فاخذ يصيح باعلى اصواته فاعلى اصواته. وش قال؟ وين راح؟ هذا استاذ موجود هنا. ادمغك على قصتك هسه؟ لا استاذ. شوفي هذا ناس فاخذ يصيح باعلى اصواته. الذئاب الذئاب النجدة النجدة اسعاف يا ربي احترقنا، اسعاف يا ربي احترقنا. ها ان شاء الله فهمتي؟ ان شاء الله فهمتي استاذ، انا ما فهمت قبل من اي استاذ بس هالسنة من يمك. بارك الله فيك. اي درس يصعب عليك، اي شيء، بس تعاي وما لك شغله، بس لا تنسين الا نفرح مع على والديك. استاذ اعطيتك قبل كل شيء. انا امشي، انا نقطة ضعفي فلوس. يلا هسه ان شاء الله موفقة بالامتحان ولا باكر، ولا تنسين. ولا سقطت استاذ. ما لك شغله، قوم على صفحة وبعدين انا اراجعكم. هسه انت حفظتين؟ حفظت معي. عافية قاعد هنا هسه. يلا. ها وانتي؟ عندي هاي الامتحان. باكر عندك امتحان بهاي؟ ايه. هاي الأنشطة المدرسية التربوية. يعني سبحان الله ما عنده أخلاق، احنا العراقيين نتمتع بأخلاق وطيبة. أبوي والله ذكرنا يوم صدق. شوف يقول لك هنا عزيزي التلميذ، مثل ما لديك حقوق وواجبات على المدرسة، فالمدرسة أيضا لها حقوق وواجبات عليك، فأحرص على إنجازها. يعني من تروحي للمدرسة مو قبل شربت العصير وشمرتيه بالمدرسة. مو اكلتي كيكة وشمرتي كاغد، ما يصير هيجي. اكيد المدارس مخصصين لكم حاويات تشمرون بيها الزبالة، ماشي؟ او النفايات. عافية. فاهم شيء نحرص احنا على نظافة المدرسة ونحترم دائما المدرسة، وكل ما يعني مو مثل اذا كتلتك او صيحت عليك معناته هي تكرهك، لا بالعكس يمكن تكون تغار من عندك. ها؟ فلا تنسين، ماشي؟ شوفي هاي المعلمة. شوفي المعلمين يحبونكم، يريدون مصلحتكم. شوف هنا يقول لك اذا صار بيكم مرض لا تنسون تستشيرون الطبيب، مثل اذا عندك سن خايس، خوش؟ اذا يصير عندك صداع، اي شيء يصير بيك ماكو تاخذين لك تاكسي وتروحين وين؟ للطبيب. عافية، بس مو واحد تاخذينها لك وياك. هنا يقول من يدق الجرس نروح هناك للساحة، نرتاح لنا 5 دقائق، تلعبين شدة يا ورد. من هي الورد؟ خوش؟ من هي الورد هناك عندكم؟ شو اسمها؟ فاطمة. فاطمة الورد؟ يعني هاي فاطمة؟ ولا فاطمة؟ ليش دباعينها هاي منين ورد؟ دباع حواجبها كأنها ديال مال واو. مو مشكلة مو مشكلة. هسه تبقى افتهمتي؟ هاي كلها لخصت اللي ليك، وان شاء الله انت هاي الحاوية مال الزبالة، باعيها؟ هاي الحاوية مال الزبالة. يلا هاك خذيها، واي شيء تحتاجينه يصعب عليك تجيني، خوش؟ مو تسلل، مو تسلل. هاك. ها وانت ايش عندك يا ناس عزرا؟ انا عندي هاي استاذ. رياضيات. كان اكو واحد يشق الرياضيات هيك. استاذها مو انا، المعلمة شقت مني متعاركت وياها. كانت المعلمة شق الكتاب مالتك؟ اي. المهم هاي هنا باكر عندك في امتحان؟ اي. شوفي هاي جنطة. اي. هذا بلوز. اي. هذا بنطلون. اي. خوش؟ اي. وكل من سعرها كاتبيهن. اي. وكاتبين وياهن الناقص. اي. يعني شلون نجي الناقص؟ تعرفين الناقص لو ما تعرفين؟ اي اعرف الناقص. والله غاسل ايدي من عندك انا عشرة. بس المهم باعي. اذا هذا الجنطة اذا هنا ب7.5. اي. اذا تاخذين امك وياك للسوق بيش تصير؟ تصير ب3.5. ليش؟ راح تقول له ما عندنا فلوس، تقرا لليتيمه من هنا من هنا، وصارت الجنطه ب3.5 وقاحه بالمحل. هذا هم البلوز نفس الحالة. اي. هذا البلوز مبين تركي اصلي. اي. ب15,000. نعم استاذ. خوش؟ اي. همين الجماعة عندنا وراتب وما ادري شنو وما جاي راتب وتكذب على ابو المحل. نعم استاذ. والله مصطفى بيش 3.5. نعم استاذ. نعم الله طلوعك بس هاي عرضتهن. اي. وهسه عندك هذا هنا البنطلون الكلاكيسي. اي. بيش هنا؟ نعم استاذ. كاتبين عليه ب20,000. نعم استاذ. الله يقبل محمد. نعم استاذ. المهم اذا ماما رادت تشتري لك بنطلون بيش راح تشتري؟ اكيد ما راح تجيب لك ب20 ولا ب10,000. راح تقول لي والله الراتب بعده ما جاي، والله وتظل تكذب علي من هنا ومن هناك، وهي تدفن فلوس وترجع لي ورا، انا متاكد. خوش؟ نعم الله طلوعك ان شاء الله. هاي يعني البنطلون بيش صفا هسه؟ ب3.5. يعني خلينا نقول هسه اذا ذني سعرهن البنطلون والبلوز والجنطه اذا سعرهن كلهن يطلعن ب50,000، امك بيش تجيبين؟ ب10,000. نعم استاذ. نعم استاذ. شفتي؟ هسه ان شاء الله فهمتي؟ باكر ان شاء الله ردك بالامتحان تبيضين وجهي. اي. شوفين انا هذا وجهي هسه صار اسود من وراء طلابه الولد اللي قبلكم فضحوني هناك ولا كنا مقريهم ولا كنا تعبان عليهم، بس ان شاء الله تبيضين وجهي وارجع توم كروز. شو ارجع؟ توم كروز. عافية توم كروز. نعم استاذ. يلا ناس 10. روحي عند صاحباتك هسه خل اخذ شوية راحة. قومي! لهنا وخلصت الدرس، ترى تعبت، ما حد يقرر يشتري، وفوق هذا الابتلاء ما يصير، لو بنت الجبل 1500 طرقاع اللفة. هسه مو زين شطيناك؟ لا فوق هذا نقول مو زين. قال لي انا ترى مريض، عندي جلطة، جلطة مو مال المدرسة، جلطة هنا صايرة، خوش؟ افتهمتي؟ اي. لا. لا. وانتي؟ لا. وانتي يا ناس عزرا؟ لا. لا ما فهمتي؟ لا. حواجب كان هذيل ما واوي. يعني شنو هسه؟ ايش تردين؟ رجل فلوس.